السلام عليكم أصدقائي، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد مع أحمد وقهرمان. فشب الحنطي حب سلم عليكم هلا اليوم ويطلع على القناة مشان عم يقول بدي يستلم القناة والكرسي واللعبة كلياته منه، بده ياخذ كل شيء مني. فحب يسلم عليكم ويتعرف عليكم من هلا مشان إذا بس بلش يشتغل على القناة هو تحطوا له لايكات وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لتشوف كل فيديوهاته الجديدة والقديمة. ففيديو اليوم اول شيء راح ببلش بفتح الباكجات. فتحت صناديق كتير فما بعرف، شوفوا حظي شو حلو شو طلع لي. راح احط لكم كمان الفيديو تشوفوها. وراح ونزلنا الفيديو الاساسي، نزلنا بالحاويات وكان في مواجهات حلوه وجبنا عدد كيلات كتير حلوه. فخليكم مع الفيديو، ما راح احرق لكم الفيديو، خليكم مع الفيديو مشاهده ممتعه. لا تنسى تشترك بالقناه وتفعل زر الجرس اذا كنت اول مره عم تتابعني، ولا تنسوا توصلوا له 1000 like لهذا العكروت صغير. اليوم طلع حاب يسلم عليكم ويقول لكم وصلوا بابا 1000 like. قول له، قول يلا قولوا وصلوا بابا 1000 like. المهم اصدقائي راح احط لكم الفيديو فتح الصناديق وفيديو ثاني فيديو اللي لعبناه راح احط لكم كمان نفس الفيديو. تابعوا الفيديو وشوفوا شو رايكم باللعبه وبالفتح في الصناديق وحظي، واعطوني رايكم بالتعليقات. وان شاء الله ما قلت لكم راح اعمل فيديو تاني بيكون فتح باب جهنم، ف صراحة ما لحقت اليوم ساويها، ان شاء الله راح ساويها بعد شوي واعمل لها مونتاج بكره وانزل لكم اياه. وخليكم معنا مشاهدة ممتعة، والسلام عليكم. والسلام عليكم، bye. اول شي مخزون عندي صندوقين، خليني افتحهم نشوف. يا بسم الله، خلينا نسمي بسم الله. لعندي واحد، يا بسم الله، ايش لا حول. خليك مزلط ولنشوف شو بده يطلع لنا. تضرب. شو هالحظ هذا، طلع لي بنطلون عسكري. هلا نفتح أسلحة ولا شو نفتح؟ والله ما بعرف. أزياء شو موجودة؟ نفتح كلاسي. يا خدي خلينا نبلش بهاي. يا بسم الله يا شباب. يا رب. وال شو بدي فيها هاي؟ شو؟ أول وحدة على حظي روح. فتحت ما طلع شيء يا زلمة. يلا ما على معناها حسب هاي. الكوباني. هي على حظي، يلا روح. يلا هي على حسب الكوباني. إيه، طلع لي قناع هذا. ايه تدي. إيه، منيح. شو بدي اسوي بهذا مثلا؟ طلع لي قناع ثاني. اوه. يلا خلينا نوقف هذا الصندوق، نروح لهون على الأسلحة، بلكي يطلع لنا شي سلاح مرتب ولو. من وين هذا الانفور؟ من الصناديق. كلاسيكي كلاسيكي احلى. ها كلاسيكي احلى. ما عم يطلع لي شي يا شباب، والله حظ خرافي، ما عم يطلع لي بعت شي. لك قسيمة، بعت لك قسيمة هدية. نشوف شو بيطلع لي. طلع لي مظلة. اصلا ما ضل عندي هون مصاري، بين عندي هون. تنشوف نجرب هون الصناديق الازياء. هلا قد إيه معك شدات هلا؟ هلا احدث. قد إيه معك هلا شدات؟ بيان عندي 740. تنشوف هذا من الصناديق. What is this? طلع لي مظلة، طلع لي صباط. والله كنت افتح دولاب الحظ احسن لك. اخ شباب، لهون بكون وصلنا لاخر الفيديو، لاخر فيديو شنو، لاخر فتح الباكجات، وما طلعنا ولا شيء. وابن كوباني انت ارقص. خلينا نشوف شو طلع لي. طلع لي هذا، الله حلو. طلع لي هذا. What the fuck, what? ولك شنو هذا؟ طلع لي هذا. هذا على حسب الكوباني. طلع لي شو اسمه، هوب، مظلة راس الظلم. طلع لي مظلة راس الظلم. ايه حلو. ابن كوباني وحظه. ابن كوباني اذا مرة تانية بتدخل معي. فتح البكجات او تدخل معي game، بدي اساويك ابن سوراني مو ابن كوباني. جننت سماي انت. خلي يفتح على حظي، يفتح على حظي، يفتح على حظي. هاي حظك، وهذا تياب باتمان جكارة فيك يا ابن كوباني. ها ايوه يا عيني. بربي قهرمان وينك؟ البدلة خرافية هيك. هاي يا اي والله العظيم، اي والله. ايه والله العظيم. طالع خزعبلية. خليها بالواجهة. إيه. دائما بالواجهة هاي. لما ينزل قهرمان على الساحة، كل الكلاب اللي بتعوي ما عاد تسمع نباحة، فجأة كله اختفى من خوفه مات. نزل ابن كوباني ليدمر هالسيرفرات. M4 وعوم مسك بايده، قال لي مين انت حتى توقف بطريقه؟ لكن انت اكبر noob، مفكر حالك محترف. اجا ابن كوباني وقف مثل الالف في عيارك، طلقه واحده headshot قام بتنهي game ك عاللوبي وبدون صوت. بوشنكي مهجورة صارت مدينة أشباح، ماني سامع ولا نفس منها، كله راح. كم برزوس حالي كله بالساحة قلب ابن كوباني نارو هالساحة ضرب. لما ينزل بالحاويات بيسويها مجزرة، لا تتحدونا أكبر زلمة فيكم مرة. كلكن شلة noob ات، هاتوا لي المحترفين، مين رح يصمد قدامي؟ بس قولوا لي مين. مفكر حالك رح تغلبني؟ روح احلم وشباع نوم. هون ملك الاحتراف، الكار بإيدي قوم. أكبر غلطة بحياتك ع squad ي تتجرأ، لو ترمي عليهم طلقة بنفك برا المجرة. البوبجي أصلا خلقت لإلنا نحن، جاي تتحدانا روح. ليك لاعب نزل وعم يمشي مثل ال bot ات يا الله. ايوه قدامي. What? كوباني واقعة. خذ كف. عاللوبي عاللوبي عاللوبي. في عالم. What? كفو. Bot شو كفو؟ ايوه. إيه الشباب من بعد اذنكم، يعني في طلق اخضر ولا؟ اجانا عالم. اجتنا سيارة، سيارة. ارجعوا لورا، ارجعوا لورا، ارجعوا لورا. خالصين. لك قلت لك ال PKC، قلت لك. اثنيناتكم اخذ. وينه؟ ماني شايف حدا انا. Enemies ahead! هيك. وين انا يا شباب؟ حطوا عليه enemy. ايه حطيت لك. Enemies ahead! والله العظيم ما بعرف، انتوا لعبكم كله اناني بناني يا زلمه. لك وربي حطيت لك اشارة يعني. ليك ورانا. Enemies ahead! هذا رفيقه ولا؟ سيارة على الجسر. هدول فوق، هدول فوق، هدول فوق، هدول فوق، ارجعوا ارجعوا، هدول فوق. في واحد هون فوق، استنوا بس شوي بس نلاقيه. عم يزيد قنابل يا جماعة. ايه قريب علينا. ايه ليك عم بسمع صوته. هلا قهرمان كانوا تحتنا مو فوقنا. لك كيف تحتنا وعم يضرب قنابل؟ فوقنا. ليقو عندي عندي كفو، انقلع على اللوبي ولك. كيف طلع لي هيك يا زلمة؟ هلا هاد انا المنقذ. انت المنقذ، روح على الدروبين هدول. ما بقدر، ما معي درع خوذة مشان تعرف. ماخذينه ماخذينه، عم يضربونا. عم يضربونا عم يضربونا. وين هن؟ ليكو ليكو ليكو، هنيك هنيك، وقف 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 وقف. اجت سيارة لهنيك كمان. Enemies ahead. دقيقة دقيقة. Enemies ahead. قهرمان بالبيت في ناس. بعرف ليك ورانا الناس هون كمان. تعال تعال بس وين انت؟ تعال. كل واحد منا عم يضرب على طرف، يعني ما نخلص طرف ونروح على الطرف الثاني، لا. تعالوا تعالوا تعال. خليني اشوف هذا شو فيه. فيه AUG، ما في scope 8، يا الله ما في scope 8. تانيين وينه؟ كان في عالم عم يضرب من ورانا. بعرف لسه في ورانا، مشان تعرف كيف تطحش لحالك. هاي شادس. تعال انزل لتحت، انزل لتحت، انزل. هيل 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 هيل. انضربت نار. شلته ولا انا لا؟ بيقول هكر. ايه كفو منه. تعال خلينا نروح على الدايرة. بيجي من عدم مشاريب او طلاق. مشكلة ما معنا سكوبات 8. والله لقيت واحد معه. يمكن عادي خليه معه. يمكن هدول اللي كانوا شو اسمه. قهرمان السؤال من ابو السيارة كم واحد شلت؟ شلت كلياتهم. ايوه منيح. لا لا مبالي هن كانوا 3 أو 4 ما بعرف. 3 كانوا، نزلته لما واحد كان جاي واثنين لما دخلت عليهم. ايوه okay. تعال هن قدامنا هون. واحد kill بس في عالم بالبيوت. شو دير بالك من كاميرا من هذا الطرف. قرم مدمجين كتير. في واحد تاني بالبيت. لك مين هذا اللي زت القنبلة عندي؟ كفو اكسب حبيبي، كفو عليك. ويلا على اللوبي، يلا على اللوبي، على اللوبي يا حبايبي، على اللوبي. okay okay حبيبي، كفو كفو، عاشت ايدك. يلا روح شوف موتك، روح. عاشت ايدك، عاشت ايدك. شو عم يقول؟ هكر؟ الله يلعن شكل الهكر يا زلمة. واحد جايب كيلات عالية بيقولوا له هكر، عم بيقول عنك هكر. قالوا ايه روح شوف قناة قهرمان كردش هلا بتشوف موتك هنيك وخلينا نكون هكر. لك انا ليش ما عم بسمع صوتهم؟ والله ما بعرف. قهرمان. عم يقولوا لك هكر. إيه، قل لهم، قل لهم روحوا شوفوا حالكم، شوفوا موتتكم الذليلة. علوبي لك اسكت علوبي. وين شايفه؟ جبنا ندير. ليك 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 عندي. وين هو؟ ليك عندي، لك بده يموت بالزون. لك كفو علوبي علوبي. لك ما تبزوه، ما والله كفو. دمجته وما تبزوه. عادي. كفو كفو علوبي ولك. واي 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 واي. What is this? 23 مع 8 مع 1. كفو والله.